طريقة تحويل الرصيد من الفيزا إلى ماستر كارد، يعني تكون عندك الفلوس في الفيزا وتردها للحساب العادي على CIH بنك. هذا المشكل يقدر يوقع مع أي واحد، أنا حاليا كان معايا، ولكن من بغيت نحول الفلوس من الفيزا لماستر كارد ما لقيتش الطريقة. كاينه طريقه كتمشي على l'application، ولكن هاد الطريقة حاليا ما بقاتش خدامه. كتمشي على l'application، كتمشي على البطاقات، وكتمشي على الفيزا بالضبط اللي عندك فيها الفلوس، وكتمشي للاسفل كتلقى التحويل الى حساب اخر، كتمشي تدخل وكتختار المبلغ اللي باغي تحول وكدير السبب. بعد ما كدير السبب كدير يعني اجراء التحويل، ومنين كتدخل الكود ديال 4 الارقام اللي معروف هنا في اخر العملية كيعطوك هذا المشكل. المشكل انه ما كيبغيش يتم التحويل، مع العلم هاد الطريقة راه كانت خدامه، تقدر انك تحول من الفيزا للماستر كارد. دابا حاليا هاد الطريقة راه سدوها. منين درت هاد الطريقة وما نجحتش معايا، وانا كنت محتاج ضروري هذيك الفلوس اللي في الفيزا باش نستخدمها في ماستر كارد، ما خديت la carte ديالي ومشيت للوكاله ديال CIH بنك ومشيت قلت لهم راه هذا المشكل. قالوا لي راه هاد الطريقة في l'application تحبسات ما بقاتش خدامه حاليا. عطيتهم غير la carte صافي، وهذيك الساعة داروا حولوا لي الفلوس اللي كانت عندي في الفيزا للماستر كارد. يعني خاصك ضروري تمشي للوكاله ديال CIH بنك باش يحولوا لك الفلوس من الفيزا للحساب العادي. اما الا كنتي بغيت ديرها غير من التليفون راه ما تقدرش. الصراحة ال CIH راه اخيب بنكه غنشوفها. كنت دائما كنبغي نمشي عندهم ندير يعني ندفع فلوس ولا نخرج فلوس، كنلقى دائما ال système طايح، وهذا الشيء راه كيعانوا منه بزاف ديال الناس. ال CIH عندهم صراحة مشاكل بزاف، مع العلم انها كتعجبني في بعض الحوايج عندهم صراحة زوينين، ولكن عندهم هاد المشاكل بزاف تقنية.